إيجابية من 10 إصابات من مرض كورونا فيروس. وهذا نتيجة لمعالجة 11,844 نداء، وأيضا نتيجة إنجاز 93 فحص 93 فحص مخبري و212 فحص سريع. وإذن كل هذه الفحوص أدت لنتائج مؤكدة لدى 10 أشخاص اليوم، ويتوزع هؤلاء الأشخاص العشر ما بين حالتين في القصر، وحالة في دار النعيم، و4 حالات في رقم، وحالة في الميناء، وحالة في السفخة. يعني حالتين في القصر، واحدة في دار النعيم، 4 حالات في تفرق زينة، حالة في الميناء، وحالتين في السفخة. وبهذا يكون عدد الأشخاص المصابين إلى حد الساعة يصل إلى 141 حالة إيجابية مسجلة في البلد إلى حد الآن. بالنسبة للحالات تحت المراقبة اليوم ما زالت هي نفسها 105 حالات بدون أعراض مرضية، وحالتين وضعيتهم مستقرة لأنهم كانوا يحتاجوا العلاجات ووضعيتهم مستقرة. وبالتالي تكون عدد إجمالي الحالات اللي دون أعراض يصل 126، وحالتين حالات بسيطة، و4 حالات معقدة، و6 حالات شفاء. وكما تعلمون 4 وفيات مسجلة في البلد إلى حد الآن. بسم الله الرحمن الرحيم. La situation épidémiologique de ce jour se caractérise par l'enregistrement de 10 cas positifs suite à la réalisation ou la réception de 11 844 alertes et également au suivi des cas contacts et à la réalisation de 93 tests de laboratoire, c'est-à-dire le test de PCR au laboratoire, et la réalisation de 212 tests rapides. Et donc, tous ces tests réalisés ont permis justement d'enregistrer 10 cas positifs aujourd'hui. Les 10 cas se répartissent ainsi: 2 cas au Ksar, 1 cas à Dar Naïm, 4 cas à Tefraq Zeyna, 1 cas à El Mina et 2 cas à Safra. Ainsi, le nombre de cas positifs enregistrés dans le pays depuis le début de l'épidémie est porté à 141 cas. Et donc, sur les 141 cas, on note 119 cas contacts, 9 cas importés et 17 cas communautaires. Pour ce qui est des 10 cas d'aujourd'hui, ils sont tous des cas contacts. Et donc, au niveau global, donc depuis le début de l'épidémie, nous avons donc 141 cas, nous avons enregistré 141 cas, dont 126 asymptomatiques, 2 cas simples, 4 cas avec complications, 6 cas de guérison et 4 décès, comme vous le savez. وهذه فرصة بالنسبة لي لأؤكد مرة أخرى اليوم على أهمية الإجراءات الاحترازية اللي تكلمنا عنها واللي تكلموا عنها الأطباء والفقهاء وتكلموا عنها هيئات المجتمع المدني والفاعلين في هذا المجتمع كلهم يتكلموا عنها، ألا وهي البقاء في البيوت
غسل الأيدي المستمر المتكرر، واستخدام الكمامات أو اللثام أو العوازل، وأساسا البقاء في البيوت هو الطريقة الأمثل لمواجهة هذه الموجة من هذه الجائحة. وحده البقاء في البيوت يسمح بتجاوز هذه المحنة الذهية. وأشكركم. إذا كان في سؤال أو اثنين تفضلي يا سؤال. السلام عليكم. تفضلي. عندي سؤال عن المعلومات اللي تم تداولها حول عنكم دول المرضى اللي ما عليهم اعراض عندهم في صداع جاري يعدوا فيه. اولا هل هذه المعلومه صحيحه؟ واذا كانت صحيحه فلماذا؟ وايضا الموجودين بالحجر الصحي يقولون بانه لا يوجد لديهم اطباء مراقبه الحاله الصحيه، لماذا؟ وشكرا. شكرا. بالنسبة حالات الإصابات، نحن لم نتخذ بعد قرار بإبقائها في البيوت. ما زلنا نستقبل جميع الحالات المرضية، نبحث عنها ونديرها في الأطباء، نديرها في المستشفيات. صحيح على 24 ساعة الأخيرة كان عندنا عدة نقاط نستقبلوا فيها المصابين، وطبعا نظرا لهذه مشكله المصادر البشريه، على انه فعلا فم يقعد شح في المصادر البشريه وبعض المراكز، بدانا تنظيم هذه مراكز الاستقبال. يا كنا نقلصوها من 3 إلى 2، يا كنا يعود عندنا فرق تقد تأمن المداومة بشكل دائم. وهذه العملية تمت الحمد لله. اليوم عندنا مركزين لاستقبال المصابين، وكلهم عنده طواقم طبية متابعة للمقيمين في هذه المراكز الاثنين. 10 حالات تم تسجيلها خلال 24 ساعة الأخيرة، ليرتفع بذلك عدد الحالات التي تم تسجيلها في البلاد إلى 141 حالة، بينها 6 حالات شفاء و4 وفيات. للمزيد من التفاصيل نلتقي في نشرة 8:30. إلى اللقاء.